السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ فيديو جديد، بس قبل ما نبدأ الفيديو مش تنسى اللايك والاشتراك في القناة ليصلك كل جديد، وتظروا فيديوهات كتيرة اوي اوي اوي. لو في فيديو عايزين اتكلم عليه تحت بقى في التعليقات، وان شاء الله اشوف ارد عليكم. يلا نبدأ الفيديو. فكرة الفيديو اللي انا هجيبها لكم، هجيب لكم تجمعات سامي المدني واحمد عبده على مهرجان كلمة بحبك ما اسمعهاش. يلا نبدأ الفيديو. يلا نبدأ الفيديو. بحبك ما اسمعهاش، امشي وسيبين اصلك ببلاش، في الكدب دي ما بتتوصاش، وخلاص ما بقتش اشتغلي، مش هرجع لك حليني، كل ما بتبلش عيني، انا نفسي انك تنسيني، ما بفكرش ان ارجع، ما بفكرش ان ارجع. كلمة بحبك ما اسمعهاش، امشي وسيبين اصلك ببلاش، في الكدب دي ما بتتوصاش، وخلاص ما بقتش اشتغلي، مش هرجع لك حليني، كلك ما بتبلش عيني، انا نفسي انك تنسيني، ما بفكرش ان ارجعلي، ما بفكرش. كلمة بحبك ما اسمعهاش، امشي وسيبين اصلك ببلاش، في الكدب دي ما بتتوصاش، وخلاص ما بقتش اشتغلي، مش هرجع. وتعبت بقى من ناس الضيقه، تعالى نقول جديده اللي هو بيحبها. يلا بينا. كلمه بحبك ما اسمعهاش، امشي وسيبين اصلك ببلاش، الكدب دي ما بتتوصل، وخلاص ما بقتش اشتاق لك، مش هرجع لك حليني، كلك ما بتمليش عيني، انا نفسي انك تنسيني، ما بفكرش ان ارجع لك، ما بفكرش ان ارجع. بحبك ما اسمعهاش، امشي وسيبين اصلك ببلاش، في الكدب. يلا بقول لك يا سموره. ايه يا حبيب قلبي؟ ما تيجي نسمع الناس حته من المهرجان الجديد. يلا يا بقى. كلمه بحبك ما اسمعهاش، امشي وسيبين اصلك ببلاش، في الكدب دي ما بتتوصاش، خلاص ما بقتش اشتاق لك، مش هرجع لك حليني، كلك ما بتمليش عيني، انا نفسي انك تنسيني، ما بفكرش ان ارجع لك، ما بفكرش ان ارجع لك. كلمه بحبك ما اسمعهاش، امشي وسيبين اصلك ببلاش، في الكدب دي ما بتتوصاش، وخلاص ما بقتش اشتغلي، مش هرجع لك حليني، كلك ما بتبلش عيني، انا نفسي ابعد يا بابا. كلمه بحبك ما اسمعهاش، امشي وسيبين اصلك ببلاش، في الكدب دي ما بتتوصاش، وخلاص ما بقتش اشتغلي، مش هرجع لك حليني، كلك ما بتبلش عيني، انا كلمة بحبك ما اسمعهاش، امشي وسيبين اصلك ببلاش، في الكدب دي ما بتتوصاش، وخلاص ما بقتش اشتغلي، مش هرجع لك حليني، كلك ما بتبلش عيني، ابعد يابا. كلمة بحبك ما اسمعهاش، امشي وسيبين اصلك ببلاش، في الكدب دي ما بتتوصاش، وخلاص ما بقتش اشتغلي، مش هرجع لك حليني، كلك ما بتبلش عيني، انا كلمة بحبك ما اسمعهاش، امشي وسيبين اصلك ببلاش، في الكدب دي ما بتتوصاش، وخلاص ما بقتش اشتغلي، مش هرجع لك حليني، كلك ما بتبلش عيني، ابعد يا بابا. كلمة بحبك ما اسمعهاش، امشي وسيبين اصلك ببلاش، في الكدب دي ما بتتوصاش، وخلاص ما بقتش اشتغلي. كلمة بحبك ما اسمعهاش، امشي وسيبين اصلك ببلاش، في الكدب دي ما بتتوصاش، وخلاص ما بقتش اشتغلي، مش هرجع لك حليني، كلك ما بتبلش عيني، كلمة بحبك ما اسمعهاش، امشي وسيبين اصلك ببلاش، في الكدب دي ما بتتوصاش، وخلاص ما بقتش اشتغلي، مش هرجع لك حليني، كلك ما بتبلش عيني، انا كلمة بحبك ما اسمعهاش، امشي وسيبين اصلك ببلاش، في الكدب دي ما بتتوصاش، وخلاص ما بقتش اشتغلي، مش هرجع لك حليني، كلك ما بتبلش عيني، يابا. كلمة بحبك ما اسمعهاش، امشي وسيبين اصلك ببلاش، في الكدب دي ما بتتوصاش، وخلاص ما بقتش اشتغلي، مش هرجع لك حليني، كلك ما بتبلش عيني، انا
واحنا كده خلصنا الفيديوهات بتاعت تجمعات سابق الفيديو احمد عبده على مهرجان كلمه بحبك ما اسمعهاش. ده ناس كتير طلبت مني ان انا اعمل كده. لو في فيديو عايز اتكلم عليه تحت لنا في التعليقات وانا هشوفه ان شاء الله ورد عليكم. والفيديو ده يا ريت يوصل 200 لايك 300 لايك يا ريت. واحنا كده خلصنا الفيديوهات. مش تنسى اللايك والاشتراك في القناه ليصلك كل جديد، وانتظروا فيديوهات كتيره اوي. يلا سلام.